الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. اذا اليوم جيتكم بوصفه لذيذه بزاف لسمك الدورات. قبل البدء في تحضير هذه الوصفه نتمنى انكم تشتركوا في القناه تاعي وتدوسوا على زر الاشتراك وتعملوا لي لايك هكذا باش تشجعوا القناه تاعي على المزيد من الوصفات. اذا بالنسبه للمقادير اللي راح نحتاجوها في هذا البلا تاعي نتاع السمك، يلزمنا فلفله حبه واحده فقط. انا غير مداك عندي هاد لي 3 كولور راني حابه نقص من كل وحده، راني حابه نقص شويه. دونك وحده تاع فلفله ووحده تاع البصل، حبه تاع بصل، وعندي انا وحده كبيره دونك قصيتها، حبه تاع بصل. وعندي هنايا 3 فصوص ثوم بصح كبار، يعني ما يعادل 5/4 عندكم. وهنا عندي 2 حبات من الجزر، وهنا عندي حبتين من الطماطم تاعي الحبه تاعها غير صغيره. اذا سوف اقوم بتقطيع كل هذه الخضر ونعود لكم. اذا هنا راني بديت نقص في الفلفل. هكذا يكون رقيق. نزيدو هذه الفلفله الصفراء هكا تمدليها ميلونج دو كولور. اذا ها هي الفلفله تاعي بعد ما قمت بتقطيعها، نحطوها هنا. نجيبو ايضا الجزر نقطعوه على دوائر. يكونوا ثاني رقاق. نزيد الحبه الثانيه. اذا ها هو جزر ايضا قمت بتقطيعه. نقطع ايضا الطماطم. نزيد الحبة الثانية. ونحطوها ايضا، نحطو الطماطم ونزيدو ايضا البصل. كملت تقطيع البصل نضيفو ايضا، ونزيدو نقطعو ايضا الثوم نديرو عندنا. هو ايضا الثوم كملت التقطيع تاعه نضيفه. اذا ها هي الخضره تاعي هي كامل بعد ما قطعتها. الان نضيف القليل من الطماطم المصبره مع ملعقه من الزيت. ضفتها. نضيف ايضا الرند
حبات الران. عندي هنايا واحد 6 حبات هكذا. ونضيف ايضا ملعقه من الملح، ملعقه. نضيف ايضا الزعتر. الزعتر الا كان عندكم مطحون ولا ماشي مطحون ماذا بكم تضيفوه مليح بزاف. القليل فقط من الفلفل الاسود فقط. ايضا زنجبيل رشه صغيره. الفلفل الاحمر فقط باش يمد لنا هذيك لا كولور نتاعو تجي حمراء. نضيفوا ايضا القليل من الكركم. اذا نقوم بمزج المكونات، نمزجوها مليح. ها هو الخليط تاعي. الان راح نفوتوا للسمك تاعي، حبات السمك. باش نوجدوا حبات السمك تاعنا يلزمنا ملعقتين من الطماطم المصبره او الطماطم اللي راها تباع برا تاع لاصوص طوماط. نضيفوا لها ملعقه من الزيت هكذا، زيت النباتي او زيت الزيتون كما تحبوا، كل واحد وشي يحب. ونضيف لها ايضا الليمون. بالنسبه للليمون غادي نضيف واحد حبه صغيره. نقوم نعصرها ونزيد نضيف هذا النصف. نضيفو هذا، يعني هنايا راه عندي حبه كبيره طلعت منها غير واحد شويه ودرت فيها هذا. وهنايا عندي ايضا حبه من الثوم راها عندي كبيره. نقوم نرابيها ولا نقصوها بصح تكون صغيره بزاف. اذا بعد ما قصيت حبه الثوم نضيفو شويه رشه من الملح. ايضا نضيف شويه من الزنجبيل. ما نكتروش بزاف العطور باش ما يروحليش هذاك لو تاع هذاك الذوق نتاع السمك. هنا شويه زعتر. ونضيفو ايضا الا حبيتو ايضا تقدروا تزيدوا راس الحانوت رشه فقط. اذا نخلطوها مليح. هكذا ها هي لاصوص تاعي. ونجيب السمك حدايا ونحاولوا نقوموا بتتبيله، نتبلوه مليح. بالنسبه للسمك ماذا بكم تكونوا غاسلينها مليح، تغسلوها مليح. جربوا مام ديروا الداخل في البطن تاعها. البطن ايضا راح نقلبها من الجهه الاخرى. هاد الطبق يجي رائع. تقدروا تضيفوا ثاني ديروا 2 حبات 3 على حسب العائله تاعكم. ونخليها مدة 2 3 تشرب مليح لاصوص اللي فيها باش من بعد نحطها في لو بلا. اذا حنايا بعد ما جازت 3 دقائق نضيفو هنايا واحد الكأس ونصف ماء
الى الخضر تاعنا ونخلطوها، ندو ان بلا يكون بهذا الحجم، البلا اللي عندكم نحطو فيه شويه تاع الزيت القليل، واحد الملعقه صغيره. ها هي الصلصه تاعي اللي حضرتها نتاع الخضر، وها هي حبه السمك، وها هو لو بلا اللي غادي نستعمله. اذا هنا راح نحط هذيك الخضر تاعي نحطوها كامل في الصينيه. بهذه الطريقه بعدها نجيب السمك تاعي واقوم بتقطيعه بهذا الشكل، هكذا شويه نجرحه هنا، ندير له خطوط فقط ونحطه فوق الخضر، ونحط الحبه تاعي فوق الخضر بهذا الشكل، ونحط فوقها هذيك لاصوص تاني. اذا ها هو الطبق تاعي تاع السمك، راه فيه واحد الرائحه رائعه. دروك راح بالنسبه للغطاء انا عندي بهذا الشكل، هذا تقدروا نتوما ديروا بابي الومنيوم تغلقوها بها مليح. اذا وتدخلوها للفرن، الفرن تكونوا ديجا سخنتوه شويه، يكون لدرجه 220 هكذا، وتخلوها طيب قد ما شويه ينشف هذيك المرقه تاعها وطيب الخضره، ونخرجوها ونعود اليكم. اذا ها هو الطبق تاعي تاع السمك. الان راني خرجته، راهي بخاسك راهي طايبه السمك تاعي. نحط فوقها هاد لاصوص هكذا، راني قلعت لها هذاك الغلاف، هذاك الغطاء اللي كان من فوق، نحط مليح فوقها هذيك لاصوص بهذا الشكل، راهو يشهي. اذا الان غادي نعاود ندخلها في الفرن، ولكن بلا ما ندير هذاك الغطاء تاعي، بلا ما نغلق عليها، ونخليها شويه تحمر ونخرجها. مام هذيك لاصوص تاعي غادي تزيد شويه تقل. اذا ها هي الحوته تاعي، راني قلعتها من البلا، هذا البلا. الان غادي نضيف لها شويه تاع المرق، نكب فوقها شويه تاع المرق بهذه الطريقه. بالنسبه الى ما كنتوش تحبوا بزاف الذوق نتاع الليمون، باش المرق تاعكم هكذا ما يجيش بزاف فيه البنه، تقدروا تستعملوا غير نصف ليمونه. اذا ونضيف معها شويه تاع الخضر القليل من الخضر باش تساعدنا هكذا كي نحطها في الطبق تزيين هكذا. ومن بعد غادي ندو هكذا، ندو مقلاة ونوضع كامل هذيك المرق، نوضعه هنايا. اذا ها هي الخضر تاعي مع المرق، بعد ما حطيتها هكذا في طاجين او مقلاة، قمت بتقطيعها شويه هذيك الخضره، زدت قطعتها بالسكين. غادي نضيف لها شويه تاع المعدنوس او القزبر، الذوق اللي تحبوه، او ديروا ربطه فيها شويه تاع معدنوس شويه تاع قزبر
اذا ها هي الصلصه تاعنا. بالنسبه للذوق تقدروا تذوقوها وتزيدوا فيها الا كان خاصها الملح ولا اي ايبيس تقدروا تزيدوا. كما انا في هذه الحاله ما خاصها والو، راهي هايله. اذا نخليها شويه تغلي، نغلق عليها نخليها تطبخ مره او مرتين، ومن بعد نضيف عليها الارز تاعنا. الارز اللي ديجا راني فوراتو وراه عندي ابيض هكذا، نحطه فوق هذه الصلصه. اذا ها هو المرق تاعي وهذيك الصلصه صايره هتطبخ. الان غادي نضيف لها الارز الابيض بعد ما غليته مليح. ها هي راني ضفت الارز تاعي، نقوم بالخلط، نخلطوه مع هذيك الصلصه. ونخلوه غير واحد الدقيقه دقيقتين على نار هاديه ونطفو عليه. اذا الان غادي نوريكم واحد الطريقه نتاع الخبز تجي رائعه. اذا هنايا عندي ملعقتين كبيرتين من زيت الزيتون، وعندي هنايا قصيت فيه المعدنوس، درت رشه من الملح، وقصيت نصف حبه من الثوم، تحصلت على هذا الخليط، وقصيت الخبز الى دوائر بهذا الشكل قصيتها. والان غادي ندهنها بهذا الخليط، غادي ندهنها من الجهتين بهذاك المعدنوس ايضا. نجرب ونديرها في الصينيه ندهن الحبه الثانيه تاعي. نجرب ما نطلع على هذا المعدنوس وندهنهم ونوضعهم كاع في صينيه. اذا غادي نكمل كاع الحبات نتاع الخبز اللي راه عندي ونرجع لكم. ها هو الخبز تاعي بعد ما كملت كاع الخبز اللي كان عندي. دروك غادي ندخله للفرن لمده 4 دقائق هكذا قد ما غير شويه يحمر ونخرجه. اذا هاني وجدت لا طابل نتاعي. ها هو الارز جا رائع بزاف، يجي بنين بهذيك اللوغون تاع السمك، وضفت له شويه هذا غير للتزيين المحار. وايضا هذا هو الخبز تاعي اللي دهنته بزيت الزيتون، ودرت صلصه الجيريان، لاصوص الجيريان، درت فيها مايونيز، ودرت فيها الهريسه وشويه معدنوس شويه ملح وخلطوهم مليح. اذا وها هو الطبق تاع السمك تاعي، راهو يشهي، جا رائع جدا بهاد الصلصه. وهذا المحار تاعي ليمول بعد ما طابو راني حطيتهم، والمرق تاعهم يجي بنين بزاف. ودرت ايضا سلطه خفيفه، ودرت ايضا جو د سيترون ما كاش كيفاه مليح بزاف مع السمك. حالا وصلنا لاخر الفيديو. نتمنى انه هاد الوصفه تكون عجبتكم بزاف، ونتمنى انكم تجربوها وتذوقوها ايضا وتعجبكم بزاف. اذا ماذا بيا ايضا تزيدوا تبارطاجوا هذا الفيديو مع الاصدقاء تاعكم. اذا بالنسبه للوصفه نتاع الحساء نتاع ليمول واللي هو المحار، غادي نحط لكم الرابط في اسفل الفيديو، غادي تلاقوا لا غوسه تاعه كيفاش درتها.